بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي كانت بها كل شيء وخزانا كل شيء وزلنا كل شيء وبجبروتك التي كانت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي أنار كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أزاله كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تذكر الاسم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك واستشفى بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تغنيني من قربك وأن ترزقني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤالا خاطئا متسللا خاشعا تسامحني وترحمني وتجعلني بجسمك راسيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم أسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته. اللهم عزم سلطانك فألهم مدوانه وخفي مكرك وزاد أمره وغلب قهرك وجلت قدرته ولا يمكن الفرار من حكومته. اللهم لا جدول الذنوب
الغافلون ولا لتباغي الساطلون ولا لشيء من عمل القبيح بالحسنة مبدلا خيرا لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهري وسكنت على قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضل من البلايا أخذته وكم من إسرار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من سنايا جميل لسته أهلا لو نشرته اللهم سما بلاي وأفرت بالسؤال وكسرت بي أمالي وقضت بأغلالي وبسكن في بطار عملي وخدت الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومتالي يا سيدي فاسألك بعزتك لا يحجب عنك دعائي سوى عملي وفعالي فلا تفزعني بخفي ما طلعت علي من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملت في غلبات من سوء فعلي وإساءتي وتمام تفريطي بالفجالة وكسرة الشهوات وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي ربي من لي غيره أسألك شفاء الذل ونزل في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعته فيها نفسي ولم أهترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وسأله على ذلك القصار فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدوده وخالفت بعض أوامره فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك والزمن يحكمك وقدره وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مكبدا مذعنا مؤتلفا لا عجل مفرا مما كان مني ولا مفزع توجه إليه بأمر غير قبولك عذري وإدخالك إياي في السعة الرحمة اللهم تقبل عذري
فلا شدة الذل وفكني من شدة مساقي يا رب ارحم زعفا بدني يا رب ارحم يا رب ارحم ورقة جلدي ودقة عزمي من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وترضيتي أبني لابتداء كرمك مصالف برك أبي يا إلهي وسيدي وربي أدعوك معذبي بنارك يا بعد توحيدك وبعد من ترى علي قلبي من معرفتك والإجاب لسان من ذكرك وتقطع زميري من حبك وبعد صدق إترافي ودعائي خازان لربوبيتك يا إله أنت أكرم من أن تخير من ربيت أو تبعد من أبنيت أو تشرد من آويت أو تسلم على البلاء من كفيته ورحمت فليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي تسلطنا على وجوه خرعت نسمتك الساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك الصادقة وبشكرك مادحت وعلى قلوب اترفت باللاهيتك المحققة وعلى الزمائر أبد من العلم بك صارت خاشعة وعلى جبالي ساكنة أوطان تعبدك طاغية وشارت باستغفارك مزنا وهكذا ذنوبك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا يا كريم يا كريم يا كريم يا أنت تعلم زافيا قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مسوء يسير بقاؤه قصير مدته فكيف تنال لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عليه لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوله السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي معنى عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما من هذه الدعاء وأبكي لأليم العذاب وشدة أمل طول البلاء والمدة فليس يلتقي بالعقوبات ما دعوت وجمعت بيني وبين البلائك وفرقت بيني وبين أعدائك أوليائك
فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي ورب السماء على عذابك فكيف أصبر على فرعونك وهبني صبرت على نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجاء عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأزجن إليك بين لاسجي جلالي فلأصرخن إليك صراخ المستغفرين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولا أنادي بك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية الأمان العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أحرك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمو فيها صوت عبد مسلم سكن فيها بالخالفة وزوقة أصابع بمعصيته وهو بسبعين أطباقا بجرمه وجريمته وهو يزج إليك زجيجا محمد رحمتك ويناديك بلسان أهل التوحيد ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمك كيف تعلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يورق لهيبها وأنت تسمع صوت من ترى الكون أم كيف يشتمل عليه زفيرا وأنت تعلم زفا أم كيف يتقلقل بين أطباقا وأنت تعلم صدقا أم كيف تفجر سبانيك وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتق منها فتترك في عياط ما ذلك ذنوبك ولا المعروف من فضلك ولا أشبع لما آمنت بالمؤمنين من برك بإحسانك فباليقين أنت ولولا ما حكمت به من تعذيب الجاهد وقضيت به من أخلاق المعاند لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مكرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت تمنع من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاند وأنت جل سراؤك كنت متبعا وتتولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوي داعي وسيدي فاسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي أحكمتها وحكمتها وغلبت من علي أجريت أن تعمل في هذا الليلة وفي هذا الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته
وكل قبيح أسررت وكل جهل عملت كتمت وأعلنت أخفيت وأظهرت وكل سيئة عملت بإصبعك الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بإذ ما يدعون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائه والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وانفض العزل من كل خير أنزلت أو إحسان فزلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفره أو خطأ تصبر يا رب يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك ربي يا من بيدي ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب يا رب يا أسألك بأنك وقصدك عزم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقات من الليل والنهار بذكرك يا مأمولا وبخدمتك يا موصولا وأعمال عندك يا مقبولا تكون أعمالي وأبواب كلها منا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من علي وأولي يا من علي يا من إلي شكرت أحوالي يا رب يا رب يا رب خدمتك جوارحي واشكر على العزيمة جوارحي وأحيا الجد في الحشية والدوام في التساؤل بخدمتك حتى أسرع إليك في الميادين السابقين وأسرع إليك في البارز واشتاق إلى قربك في المشتاق واطلب منك بنوى المخلصين وخافك مخافة الموقنين واجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم من أرادني بالسوء فارق ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نسيما عندك واقرب منزلة منك وخسن خلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجدني بجودك واهتف لي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك نهجه وقلبي بحبك مطيما ومن علي بحسن إجابتك وقل نصرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتم بدعائك وزمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لدعائي وبلغ منى بلاغتك من فضلك رجائي واكفنا شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع
الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته بما علمناك سؤال الرجاء أسرع البكاء يا صاحب النعم يا رافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا والسلام اللهم إني أسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله يا الله يا الله يا رحمن ويا رحيم اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي القيامة شفاعة الحسين واكتبنا مع زوار الحسين واجعلنا من الباكين في العزايا الحسين